خبرني، مين علمك ترقص هيك؟ أنا طلعت بالتلفزيون وطلعت على اليوتيوب وتعلمت. طيب اعطيني هيدي بس ما تنزع لك صوتك انت وعم تحكي، او خليها على جنب. يلا خبرني، تعلمت من التلفزيون؟ ايه؟ من اليوتيوب. شو قلت؟ من اليوتيوب. يوتيوب. يوتيوب؟ ايه بس انت بتعرف انه انت هلا على اليوتيوب؟ ايه. حضرت حالك؟ شاهدت حالك على اليوتيوب؟ ايه. ايه، وشو لقيت؟ شو لقيت؟ حلو؟ ايه. مبسوط؟ كثير عالم عم تحضرها؟ كثير عالم عم تحضرها؟ ايه. بتعرف ترقص أكثر ولا تغني؟ لا، أغني. تغني؟ هلا بعد شو حتغني لنا؟ من وين جاي أنت يا حسونة؟ بغداد. بغداد؟ حلوة بغداد؟ خبرني قد ايه حلوة، شو فيها؟ فيها كل شيء وكل. وهلا خبرتني قبل انه فيها اشياء كثير حلوة، خبرني شو فيها بغداد؟ كل شيء. مثلا كيف يعني شو؟ أنا أصلا ما جاي هون. أنت شو؟ بس هالمرة جاي هون لبنان، لا أمريكا لا تركيا ولا هاي. كلهم هون ما رحت كلهم ما جاي. كلهم ما جايين، ما جاي عليهم هون؟ لا. شو لقيت بيروت حلوة؟ لبنان حلو؟ ليه ما حبيته؟ متونس. ليه ما حبيته؟ أرجع ببلدي، أرجع ببلدي أفرح والله. ترجع بلدك أحلى؟ إيه. امتين راجع؟ ما أتعلم على بيروت وتركيا وهاي، ما أتعلم، بس العراق تعلمت. بس العراق؟ إيه. وين بيتك بالعراق؟ بغداد الجديدة. بغداد الجديدة. بغداد الجديدة؟ حد شو في حده بيتك؟ يعني طولة تريدين؟ ايه، وانه اذا بدي اروح لعندك انا هلا، ما انت جيت على بيروت على لبنان، انا بكره بدي اروح على بغداد، بدي اروح لعند حسوني على البيت، وين البيت؟ يم عمارة جبار حمزة. إيه. كبيرة العمارة ولا صغيرة؟ كبيرة، بيها ثلاث، بيها كوما شقق. 8 شقق؟ إيه. طيب خبرتني انه عندك اخوة. مين؟ حمودي. وسراء. كرار. وكرار؟ إيه، امك ام شو؟ امك شو اسمها؟ كرار. ام كرار. لانه كرار الكبير. ايه. انت مع مين؟ لا، الحمودي كبير، كان بالكلية وبطل، هسه يشتغل حلاق بزيونة. كان بالكلية وبطل؟ ايوه، هسه يشتغل حلاق بزيونة يم العماير. هو قص لك شعراتك؟ لا. مين قص لك شعراتك؟ صديق ابوي. صديق بيا؟ ايه. شو اسمه؟ تريدين اسم ابوي؟ ايه. ابو كرار. ابو كرار، مزبوط. طيب تروح على المدرسة؟ ابقى يم امي. لا تضر، اصعد فوق، اصعد فوق وضاضوج، اصعد فوق يم خالتي وارجع. همين وضاضوج همين اصعد، اخذ ربع من امي وارجع اشتري، وبين انتظر بابا يجي والباقي بالبيت. تنطر بابا يجي وبعدين شو؟ انتظر من انتظر بابا من يجي، الباقي بالبيت. لا بعد لا طلع ولا طبع. من يروح انا اظل اتشلب بيه، يلا بابا تاخذني لو لا وياك. هاي دائما انا يوميا من يجي الدوام، من يجي من يوم الدوام يتغدى ويكمل يريد يطلع، انا اقول له يوميا، اقول له بابا خذني وياك، ما يقبل، خليه يطلع، يقول لي شغل. هو كذب، انا اعرفه عادته بالمعرض، لو بالحبيبية لو يا عمي، هاي عادته. لا يطلع الصبح الشغل يجي ياكل ويتمدد ويطلع للمعرض. انت قلت انه بيقول رايح على الشغل وبكذب عليك؟ ايه، نروح للمعرض. بيروح على المعرض؟ ايه. وانت بدك تروح معه على المعرض؟ ايه، ما يخليني، ما يخليني. ما بياخدك؟ طيب ليش جيت على لبنان؟ هم انتم دازيني؟ جيت. نحن قلنا لك تعال. كم فيديو، كم فيديو حتى بالامارات دزوا علي ما رحت. ليش ما رحت؟ الإمارات خايسين، هم دزوا داعش على العراق، هم ما رحت. انتوا دزيتوني ولا فيديو رحت، انتوا دزيتوني جيتكم. انت بتعرف مين داعش؟ ليه؟ مين؟ الولون. ما احنا نعرفهم صح، نعرفهم بس ما نحبهم، ما نحبهم. احنا مين نخاف؟ من ابونا. احنا الجهال مين نخاف؟ من ابونا ومن الله. مين نخاف؟ ما حد. ما بتخاف انت؟ من ابونا ومن الله، من ابونا ومن الله. من ابونا ومن الله. ايه. برافو عليك، شاطر. لكن جيت على لبنان لانه لبنان انتوا دازين علي وجيت. نحن دازين عليك وجيت. انت هلا شو اسمه البرنامج اللي انت فيه؟ للنشر. حلو؟ ايه. حلو؟ طيب قبل شوي نانسي حكيتك. ايه. حلوة نانسي؟ جاية هاي اللي لابسة وردي. ايه حلوة؟ ما ادري. شو ما انت شفتها كيف؟ ما أدري، ما احب البنات. ما بتحب البنات؟ لا. ليه؟ احب الولد. بس الصبيان؟ ها؟ بس الولد؟ انا احب الولد. ليش اختك سراء ما بتحبها؟ ما احبها بس صغيرة هي. ايه صغيرة. يعني ما بتحبني انا عادي. كمان؟ بس من تكبر همين اظل احبها. شفت؟ اختي، اختي، بس البنات الغريبان لا ما احبها. ليش لازم تحب كل العالم؟ لا ما احب البنات، انا هيك عادتي ما احب البنات. طب انت بس تكبر ما بدك تتجوز؟ لا ابوي ان شاء الله هو ابوي ولا ولا. طب ليش امك مش بنت؟ ها؟ امك بنت كمان. يا مين احبها؟ اكو واحد ما امه ما يحب. شفت؟ ابنه. شفت؟ برافو عليك. طب وانا ما بتحبني يعني؟ احبكم كلكم. شفت الشاطر؟ شو اسمي انا؟ ها؟ شو اسمي؟ نسيتك. ما بتعرف شو اسمي؟ شو اسمي؟ بقول لك اثنين وبتنقي؟ okay. ريما ولا هنا؟ ريما. ريما، شفت انك بتعرف لحالك. طيب بدك تسمعني هلا غنية، انت قلت لي انه بترقص كثير منيح وقلت لي بغني احسن ما برقص، ما هيك؟ لمين الغنية؟ بدك تغني لي اياها هلا؟ دور الميكرو يا شباب، دور الميكرو، تفضل يلا. يا وردة البستان وديني ليلي، عندي 7 أخوان بالعسكرية، واحد من كركوس 6 إلية، يا حمد الخياط خيط وذلتي، بشر عرج دبدوب أرقص رقصتي، عيني مديحة وبتج فوقيحة، جرت عباتي من فوق راسي، جو الكراسي من قون ناسي. شو هالغنية الحلوة هيدي، شو هالغنية الحلوة. أنت بتحضر حالك على اليوتيوب؟ هات لشوف. قال بتقلد كمان، بتقلد حدا؟ مين بتقلد؟ مين بتقلد؟ بالمناظر هذا. مين قلدت؟ طب لحظة لحظة، هدي شوي، هدي شوي، فوت لعنا لنشوف. فوت فوت لعنا، قال بده يقلدك، فوت لعنا نشوف شو حيعمل. فوت لعنا. علي هيدا كيف بيعمل علي؟ كيف بيعمل علي؟ شو يا علي؟ كيف بيعمل؟ قل له للكاميرا كيف بيعمل علي. هيك عمل؟ قل له لشوف كيف بيعمل. هيك يا علي انت عملت لحسونة؟ لا انت تسوي. انا السبب؟ انا بعتذر. انت تسوي. ميرسي يا محمد، ضيعتني يا زلمة، بطلت اعرف الاسامي. طيب هلا بدك تقول لي شغله، قالوا لي برا انه انت ما قبلت تتصور معهم، ليش؟ يعني قصدك مال الامارات؟ لا شو دخل؟ شو دخل؟ بدك تغني لي غنية هلا، فيني اتصور انا معك؟ بتخليني؟ بتخليني؟ طيب بتغني لنا الغنية بعد وحدة، وخلي محمد يجي. يا محمد أنا نشيد. بدك تصورنا. بدك تصورنا هو عم بغني. تريدون همي نشيد، انت تريدون اغاني ورقص ونشيد. يلا قول نشيد. بدك نشيد؟ انت بدك نشيد؟ كيفك؟ يلا اللي بدك اياه، كلهم حلوين. يلا. كيفكم؟ سوق الميكرو منيح، ما انت مطرب. قل لي نشيد يلا. قبل انا باللبنان؟ يلا. ما ادري. مش باللبناني، باللي انت بتعرفه، بالعراقي، يلا. غني؟ يلا ايه غني. ديديك هالكبرة هالكبرة قام ينقر عالطاولة عالطاولة، جبت الموت ذبحته ذبحته، قدمت البابا والماما جابوا لي هدية، رشاشة وبندقية، طا طا طا، البشر عندنا ملا، اليوم الأربعاء تجينا ستايفة. الله. طيب هلا فيك تقول للكاميرا، وين الكاميرا؟ قول للكاميرا هون هون هون. bye. لا لا مش bye، هون قول break، قول break. ها؟ قول فاصل ونرجع. فاصل؟ ايه ايه قول هون فاصل. فاصل وبنرجع. فاصل وبنرجع. ونرجع.